Bonjour à toutes, bonjour à tous. Aujourd'hui, on va étudier un nouveau chapitre concernant cinématique de translation. Donc, chapitre هذا باش نقسموه 5 parties. اش معناها 5 parties؟ يعني 5 فيديو. كل فيديو باش نعطيه تيتر. باش نحطه في بلاي ليست دو تيتر سينماتيك دو ترانزلاسيون. يعني انت وقت تحب تلوج على البلاي ليست تجي لهنا. شفت هذه بلاي ليست. تشوف معناتها التيتر تاع البلاي ليست تلوج هنا سينماتيك دو ترانزلاسيون. تكليك عليها وتحلها باش تلقى فيها 5 فيديو مرتبين اموركم واضح. به تبعوا معايا نشوفوا لي 5 فيديو معناتها كيفاش مقسمين. به دونك اون فا كومونسي بار بريمي فيديو جينيراليتي. الفيديو رقم 2 هو جراندور سينيماتيك. باش نقراو في الفيديو هذا لي جراندور سينيماتيك. Après, on va étudier le vecteur vitesse, puis vecteur accélération, et enfin, on va étudier la loi Pareto. Ben, نحن في الفيديو نمرو 1. الفيديو هذا في السلك فيه دونك باش تقراو فيه الجينيراليتي. كملت الفيديو نمرو 1 سكر الفيديو تهبط تحته باش تلقى اللين تاع الفيديو نمرو 2 واللين تاع الفيديو نمرو 3 واللين تاع الفيديو نمرو 4 واللين تاع الفيديو نمرو 5. دونك باش تلقى 4 اللين واضح. من بعد ما تكمل تقرا جراندور سينماتيك تهبط تحت الفيديو تاع جراندور سينماتيك زاد باش تلقى فيه معناتها لي زوتر اللي معناتها الان والتروا والكات والسانك. دونك اي فيديو باش تقراه تهبط تحته باش تلقى فيه لي زوتر معناتها فيديو الموجودين في نفس الدرس اللي هو سينماتيك دو ترانزلاسيون. نورمالمون هكا واضح. نبداو توا بالفيديو نيميرو 1 اللي هو جينيراليتي. دونك في الجينيراليتي باش تقراو معناتها كالكول شويه رابيل احواج قريناها معناتها في البريمير اني ودوزيام اني سكوندير. عندنا هنا solide de référence. ما تنجم تعمل ليتيد دو موفمون في الفيزيك الا ما يبدا عندك مرجع ولا repère. Donc solide de référence هذاك on va l'associer un repère. donc ولا عندنا مرجع نخدموا عليه. علاش باش نخدموا معناتها بسوليد دو ريفيرونس ونستحقوا برشا؟ بار اكزومبل لو كنا ناخذ انا بسكليت هكا، هذه بسكليت وعندنا هنا ان اوبسيرفاتور. الاوبسيرفاتور هذا يتفرج في البسكليت وهي تمشي. شو نجي نعمل انا باش نجي ناخذ بوان ام. دونك البسكليت باش تبدا تمشي في الاتجاه هذا. دونك البوان ام باش تبدا تتحرك هكا. دونك الاوبسيرفاتور هذا باش يشوف البوان ام هكا معناتها النقاط تاع البوان ام كي نربطوهم دونك يجوا بالطريقه هذه. مثلا هذا هو التراجكتوار ولا المنحى اللي باش يمشي فيه البوان ام. لو كان نجيبو بسكليت اخرى على جنب البسكليت هذه ولي دو بسكليتات زوز معناتها لي دو فيلو مارش اون باراليل افيك لا ميم فيتيس. دونك اش باش يشوف الاوبسيرفاتور راكب فوق البسكليت البوان ام باش يشوفها تمشي وكانها في سيركل. دونك بوان ام تعمل تراجكتوار سيركيلير. دونك شنو الفرق بين تراجكتوار نيميرو 1 وتراجكتوار نيميرو 2؟ مع العلم انه البسكليت كيما مشيت في الكا نيميرو 1 مشيت في الكا نيميرو 2 معناتها كور ولا كورير في الكا الان والدو معناتها بنفس الطريقه في نفس المنحى ونفس المده الزمنيه. لكن لي دو تراجكتوار ديفيرون خاطر هنا لي دو زوبسيرفاتور ديفيرون. دونك لهنا هذا الريفيرونس الاول نحن حددنا الحركه اللي هنا الموفمون من خلال لوبسيرفاتور الاول وحددنا الحركه نمرو 2 من خلال لوبسيرفاتور الثاني اللي هو راكب في بسكليت تمشي اون باراليل مع البسكليت هذه البلو. دونك
باش نحنا ما نخلطوش وتبدا معناتها يخلي العباد الكل واللي زيلاف الكل يخدموا بنفس الطريقه، نختاروا سوليد دو ريفيرونس. فهمتوا؟ دونك نختاروا نختاروا لوبسيرفاتور هو معناتها موجود، لا نختاروا لوبسيرفاتور هو موجود في البسكليت، خاطر لهنا قرانا قبل اللي الموفمون شبه الموفمون لا نوسيون دو موفمون اي رولاتيف. دونك الحركه راهي نسبيه ما هيش مطلقه. دونك الموفمون رولاتيف. دونك par suite la description d'un mouvement se fait par rapport à un corps choisi comme référence. ديما ناخذ corps de référence باش نعملو par rapport à lui l'étude de mouvement. donc l'étude de mouvement هذا باش نعملوه في référentiel. دونك قرانا قبل الريفرنسيال اللي هو جاي من كلمة ريفيرونس المرجع. دونك الريفرنسيال نكتبوه بيان. في الريفرنسيال هذا مشنو متكون الريفرنسيال؟ متكون من ريبير d'espace. par exemple repère d'espace R ou I J K. هذا يسموه repère d'espace à 3 dimensions. donc ثلاثي الابعاد. وقت نبدو نخدموا في الاسباس نبدو نخدموا في الفضاء. شنو اخر موجود معاه؟ موجود معاه اورلوج. الاورلوج هو هكا كرونومتر، هذا اللي نسموه هذا اورلوج. دونك معناتها موجود مع الريبير معناتها الطون. ريبير ديسباس بلس طون يعطونا référentiel. dans ce référentiel on va étudier le mouvement d'un mobile, par exemple mobile M. donc ناخذ des exemples de référentiel. مثلا عندنا référentiel de Copernic. وعندنا زاد ريفرنسيال تيرستر الارضي اكسيتيرا. il y a d'autres référentiels. دونك تو باش نشوفوا هالريبير دو سباس هذا زيد نفسروه باش تفهموه بكدا. ريبير دو سباس. دونك في الريبير دو سباس مشني متكون الريبير دو سباس؟ الريبير ديسباس par exemple à 3 dimensions متكون من centre O ولا origine une origine de repère O et 3 axes. شبه من 3 axes؟ ce sont معناتها perpendiculaires de A2. فهمتوا؟ في الباز اورتونورمي اي جي كا. دونك علاش هو اورتونورمي؟ خاطر نورم دو اي توجور est égal norme de J est égal norme de K est égal à 1. et نعرف اللي les 3 axes او X او Y او Z سون دي زاكس اورتوغونومال يعني متعامدين الكل على بعضها. وما تنسوش اللي الاي زاد راهي بيربونديكولار ا جي بيربونديكولار ا كا معناتها 2 زا 2 كما حكينا قبل. به انسي il y a repère de temps. الريبير دو طون شنو متكون الريبير دو طون؟ متكون من لوريجين دو طون. باغ اكزومبل كما قلنا قبل هذا ريبير دو طون. هذه تي اون سكوند وعندنا تي زيرو هي لوريجين دو طون. مثلا ناخذوها هنا زيرو. هذا هو الريبير دو طون. سي تري سامبل ما في حد شيء. به نورمالمون هكا نكونوا كملنا الجينيراليتي. نتعداو الفيديو نمرو 2 اللي هو
جراندور سينماتيك باش تلقوا اللين تاعو تحت الفيديو هذا.